السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متابعين الأعزاء، زبنائنا الجداد والقدام، مرحبا بكم جميعا. احنا دابا الان في الخلطة ديال الصباح. طلق اخويا، طلق الخير، بسم الله، قول بسم الله. بلاش بلاش بلاش، ما شاء الله، ما شاء، حل الباب حل الباب حل الباب. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، اللهم بارك. الحوال القباح كنقيدوهم كيف كتشوفوا، اللهم بارك. مرحبا بالاخوان، اليوم السبت، اللي بغى يجي عندنا مرحبا به. غتجي غدير مليح اخويا، والله العظيم تدير مليح، بالله اللي جا غيدير مليح، اللهم بارك. لا في الصردية في البركي، السلعة مليحة تبارك الله. العلف هانتوما كيف كتشاهدوا كله حبوب، ما شاء الله ما شاء الله. الطرا فرينه مخلطه كلشي، اللهم بارك. تولعوا معنا خوتي، تولعوا معنا، ما شاء الله ما شاء الله، اللهم بارك. واللي جا غيدي علف نقي والجودة، اللهم بارك، لا من ناحية العلف لا من ناحية التقليبه السمونيه، ما شاء الله. خيرات مولانا هادي، اللهم بارك. يلا بالي قبل ما يسالي، اللي بغى المليح يجي مرحبا بيه ولا تفرج، مرحبا. هاهي السليعه كتعرف قدامكم. حنا كنحاولوا نعيشوا معكم الاجواء ديالنا كيف كنعيشوا يوميا مع الكسيبه. السوله التبركي، اللهم بارك. ها السردي، ها البركي، واللي احتاج شي حاجة مرحبا به. علف بلدي 100%، كنقول لكم علف بلدي، علف بلدي، الجودة الجودة. ولا ما لقيتيش الجودة نهار العيد ما تبقاش تقدم عندي. الا ما لقيتيش الجودة نهار العيد كيف كنقول لكم ما تبقاش تقدم عندي وما تثيقش فيا. اسمع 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 عزيزي المشاهد، اسمع. يمكن الطرطيقه مني، الحبوب الحبوب كلشي على الحبوب. هذيك الفصه اللي مخلطه معاه، الفصه وال fourrage حب، fourrage ديال الخرطال حب بالحب ديالو مطحون، وفرينه والذرة والشعير مقرشن والفيليه مقرشنه. وهاد الايام هادي مابقيناش كنقرشنوها، كنخليو كنا كنقرشنوها في الاول، دابا الحمد لله كتعطى حب. والصوجه وجلبانه حب، والتخليطه الحمد لله متكاملة، اللهم بارك. ومرحبا بكم خوتي، مرحبا. اليوم السبت، اللي بغى يجي عندنا مرحبا به، وحنا طيلة ايام الاسبوع مرحبا. كيف كنقول لك عزيزي المتابع، الا ما لقيتيش الجودة راه حنا ما عندناش الكلمة اخويا. الجودة الجودة الحمد لله، والتقليبه اللهم بارك، التقليبه ما شاء الله، السن المليح اخويا، ما شاء الله ما شاء الله. هادي راه الملحة الحية، هادي كيلحسوها باش ما يلحسوش التراب ديال الحيط. اللهم بارك. والثمن ابتداء عندنا من 3000 درهم. عندنا السلعة تبارك الله غليظة. ورقم الهاتف موجود، واللي احتاج شي حاجة يتواصل معنا. ومرحبا بكم الخوت، واللي جا غيتبرع. العيب والعار لما اتصلتيش بيا نهار العيد وقلتي لي راك عاطيني المليح، العيب والعار لما عطيتكش المليح. هادشي كنهضر مع الناس الزبناء ديالنا الجداد، اما الناس اللي كيعرفونا راه حنا كنخدموا بالصفة الحمد لله ومعقول، ما كاينش شي حاجة ديال الغش. وتحياتي لكم جميعا، وتواصلوا معنا ومرحبا بكم. وغدي المليح. تواصل اخويا غدي المليح، بالي قبل ما يسالي. مرحبا، نهاركم مبروك ونهاية اسبوع موفقة للجميع، وتحياتي لكم. واللي احتاج شي حاجة يتواصل معنا، حنا في ولاد فرج، حنا موجودين اي وقت عيطتي لينا واي وقت جيتي عندنا مرحبا بك. اللهم يسر، ونهاركم مبروك الخوت، تحياتي لكم جميعا. ها انت اخويا، ها هو مطلوق، شوفوا على خاطرك اخويا، الحولي مليح اللهم بارك. ياكل بسواد، ينظر بسواد، ويمشي بسواد، المواصفات كاملة اخويا اللهم بارك.